هاي ايش لابسه؟ تداومين بالمستشفى؟ هسه عرفت والله، هاي مال عمليات، صحيح؟ هاي بالمستشفى عرفت. يلا اركض، اركضي اركضي، يلا. ما اركض، اتمشى فؤاد. روحي يلا، سريع سريع بابا سريع. والله عبالك بالشماعية، بالشماعية حبايبي، triple بالشماعية تداومين بالشماعية شنو؟ روحي سريع سريع. استغفر الله، دام بالشماعية ما ادري وين. عاش المخفية، حيك يا روحي. عاوني يا حبايب قلبي. حيك المخفية، روحي يلا روحي سريع. حاش المخفية وعاش فاطمة. سريع. يلا وينهم اللي عندك؟ وينهم؟ خلي يطلعون، يلا خلي يطلعون، خلي يطلعون، اكبر واحد على اصغر واحد بيهم. الله عليكم، هاي مو كانوا مال المستشفى؟ يعني مو كنا- اخذ جولة حبايب قلبي. عاش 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 المخفية، عاش عاش فاطمة. اللي هاي شعر الصوف تحكمني؟ تاج راسك هاي بابا، تاج راسك. يلا ليش نفذ الحكم، يلا امشي سريع، امشي سريع يا نجمة، سوي الحكم سريع، امشي سريع. ليش امشي سريع، امشي سريع فطيسة، عندك ترهلات. فؤاد لا تحكي هيك وياي، فهمت ولا لا؟ كهرباء كهرباء كهرباء. ما نفذ، خلاص هذا فؤاد نفذ. بدون صوت كملي. ما نفذ، ما نفذ. عاش حبايبي، ايد واحدة، يلا روحي. ما نفذ. روحي جيبي لنا الاكل مال المريض. نتعاون. اسمعي اسمعي، انت تشتغلين بالمستشفى عود منظفه، واني مريض اليوم عندي فلاونطه، تجين تنظفين لي الميز وتجيبي لي اكل. شنو احسن رايك؟ عندك اشتغل منظفه بالمستشفى. والدكتورات موجودة، اسمعي، والدكتورات موجودة المخفيه. حال تعرف شنو؟ اسمعي، الدكتورة فاطمة والمخفيه، لان الدكتورات انه راح يجن يفحصني، راح يجن يفحصني. انت شو تسوين؟ تنظفين الميز؟ اسكت اسكت. اسمعي خليني اكمل. هن الدكتورات اجن يفحصني وانت مسحي لي الميز. يلا يا حبايبي، شش، بدون صوت بدون صوت بدون صوت بدون صوت، ما نسمع اي كلام حبايبي. ايد واحدة شباب، واضغط على الزائد رحمه لابوكم اللي موجودين بال live، اضغطوا على الزائد. دكتورتك في السريع حبايبي. الدكتورات اثنين راح يجون يفحصني وانت ابقي يمي، خاف يصير شيء. هاي حاول تلزمين ايدي، خلوا لك كانونه. من هي؟ كانونه مال الحب، ها؟ من هي؟ الدكتورة فاطمة والمخفيه. اي واني حبايبي نتعاون حبايبي. شباب سريع. نتعاون. سريع حبايبي، سريع حبايبي، اسرع. سريع. شباب اللي موجودين افتحوا ال double رحمه لابوكم، سد التعليقات. أي خلي شخص يفتحون ال double ينزل يا فاطمة. ضيفوه سريع. سد التعليقات بس خلي يفتحون. الله. شباب سريع حبايبي اللي نتعاون. موجودين. ابو الاكبر. اسرع حبايبي. تمنيت سريع.